السلام عليكم ورحمة الله. كي داير الإخوان؟ من بخير الصحة. غنوريكم كيفاش تركبوا هاد الروبيني هذا ديال لافاف باش يكون هنا هاد البياس اللي تيكون. غنحاولو نفتحوها. هنا جوج فليكسيبلات. غنشوف الفليكسيبلات واحد تيجي هنا والاخر تيجي هنا، وهاد البولونات هادو اللي هنايا تيجيو هنايا هاكا، وهادو اللي هنا هما تيفيكسيو. حنا غادي نقومو بهاد العملية ونوريكم كيفاش. على الطريقة الإخوان، الفليكسيبل الأول الفليكسيبل الثاني كيدخلو في هادوك اللي هنايا، وهاد جوج فيازات. المهم حاولو تكون هادي اللي هنايا، هاد اللعيبة هي اللي خصها تكون برا، وما تنساوش واحد الجوان ضروري. واحد شنو تيبقى لكم تخشيوهم دابا هنايا. هادي كاكو نحضرهم داك الجوان. تيجي الدور ديال هادو. اول حاجه كتخشي هادي كتخشي هادي الجوان هادي تتخشى تما، تتولي عليه تتولي ديرو بهاد البولون تزير، تولي ديرو بهاد الجوان لاخر تشوف تزير هما هاد البولونات. كيفاش يوليو هانتوما. الجوان الاول تيكون هنايا، الجوان الثاني هادو، هاد البولونات تيتزيرو مع هاد الرام ديال هادي. جوج فليكسيبلات، واحد تيجي للبارد الاخر تيجي للسخون. غنوريكم بحال هاكا، الواحد تيجي للبارد الاخر تيجي للسخون. لا